بسم الله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله. كيف العادة معكم قناة علاجك معي. إخواني الكرام، أحضرت لكم شراب جيد بالنسبة للأطفال الذي تتراوح أعمارهم ما بين عامين فما فوق. إخواني الكرام، اسم هذا الدواء توبليكسيل، هو عبارة عن شراب يستخدم لعلاج السعال والبلغم أو السعال الجاف، وذلك لاحتوائه على مادة الأوكسيميزين، ولد يستخدم كمضاد للهستامين، حيث يعمل على تقليل البلغم ومن ثم معالجة الكحة والتغلب على الحساسية. كما يحتوي على مادة الباراسيتامول المستخلصة من القطران، والتي تعمل على علاج الأعراض المصاحبة لنزلات البرد مثل ارتفاع درجة الحرارة وتسكين آلام الناتجة عن الصداع النصفي، ومادة الجوافينزين التي تعمل على تقليل حدة احتقان الصدر الناجمة عن نزلات البرد والالتهابات، ومادة البنزوات الصوديوم التي تقلل التخمر اللاهوائي للجليكوز وتعمل كمادة حافظة. ومن دواعي استعمال دواء توبليكسيل، يستخدم في علاج التهاب الجهاز التنفسي، وكذلك يستخدم لعلاج السعال المصاحب لنزلات البرد، ويستخدم في علاج حساسية الجهاز التنفسي، يستخدم في علاج التهاب الشعب الهوائية والقصبات الهوائية وانتفاخ الرئة، يستخدم كذلك في علاج القصور التنفسي وتهيج القناة التنفسية نتيجة التدخين. وتحدد الجرعة المسموح بها من دواء توبليكسيل بمعدل يتراوح ما بين 2 إلى 3 مرات في اليوم، ملعقة كبيرة بعد الأكل، يعني بعد الفطور، بعد الغداء، وبعد العشاء. والآثار الجانبية لدواء توبليكسيل قد يؤدي إلى الشعور بالنعاس وحدوث اضطرابات في الرؤية، قد يؤدي الإصابة إلى بعض التشوش الذهني لكبار السن، قد يؤدي إلى الشعور باضطرابات كذلك في الجهاز الهضمي والإصابة بالإمساك. إخواني الكرام، يمنع على الحامل أو المرضع تناوله. يمنع تناول الكحوليات أثناء فترة العلاج. لا يتم تناوله لمن يعاني من مشاكل صحية في الكلى أو الكبد. وطريقة حفظ دواء توبليكسيل في درجة حرارة لا تتجاوز 30 درجة مئوية. إلى هنا إخواني انتهت حلقتنا، إلى اللقاء في حلقة قادمة. لا تنسى الضغط على زر لايك للفيديو والصابوني لقناة علاجك معي لتتوصل بأي جديد. شكرا لكم على المشاهدة، وإلى اللقاء.